انت لا تجي وياي، انا اروح وحدي لاربيل. شنو من لهنا بعتني ابو ميمو؟ يوميا نايم جوا سيارتك كان مدهن. الله على كيفك ويا ابو ميمو، ترى الشاقة هو. انزل انزل، خلينا نكمل اجراءات وباكر نروح لاربيل. وانزل يا معود. وياك صدقت، بس حبيت يلا الشباب، يلا تعالوا يا الشباب، تفضلوا الشركه، تفضلوا. اشتريت السيارة الصفراء وانا اسوقها ها. يابا ما تقول لي ايش بيك. الله عيب قدام الشركه تفضحونا ها. شوفه هو. سويج والاسم. السلام عليكم. وين رايح؟ بس اجربها. شنو السالفة؟ تريد تاخذ السويج؟ شنو ما تريد بايسكل؟ شركة معروفة. ها ايش بيك ريبر؟ هاي سياراتهم كلها بيها انظمة GPS، لا تورطنا ويا العالم، وين ما تروح الاسمو. ايش بيكم؟ كانكم عدواني، بس اخذ برا وارجع. تجيب له سويتش بدور عليك، ما تقول لي وين رايح انت؟ لا تخاف، تعال تعال، لا تخاف، هو حيأجر لك اياها. السيارة. يابا يأجر لك اياها. تفضل عيوني، شنو موضوعكم؟ اخوي، نريد نأجر السيارة من عندكم لان عندنا طلعه للشمال. الف رحمه على والديك، اول شيء قل لي الاجراءات شنو؟ لان سيارتي عتيقه ودمرت.